Je suis Fatma Mahchoub, j'ai 21 ans, je suis étudiante en nutrition humaine et je suis une fitness influencer. Yani j'influence les gens à tout ce qui est fitness. حاجات تبع الفيتنس يعني tout ce qui est healthy life, healthy lifestyle, healthy foods, كل شيء يعني en général, fitness, etc. Donc je pesais 100 kilos قبل où j'étais prédiabétique avec ce poids-là et c'est normal que j'ai des antécédents familiaux qui ont la diabète, etc. Donc c'est normal. Du coup, معناها كي مشيت للطبيبة قالت لي vous avez des fluctuations de glucose في البدن. Donc قالت لي il te faut معناها un régime alimentaire, il te faut un bon mode de vie معناها باش تصلح من ماكلتك تصلح من تعمل activité physique, etc. Donc j'ai décidé من الاول دخلت في ريجيم يعني نحيت الزيت الكل خاطر كنت ناكل بصفه غريبه عجيبه جدا على الاخر زاده جا ناكل 7 8 9 10 مرات في النهار جو غرينيوت بوكو ناكل برشا من الشارع حتى كي ناكل في الدار ما ناكلش صحن وناقف ناكل 3 4 أصحنة وما يقلقنيش حتى معناها كل صحن نزيد لي فيه لحم ولا دجاج ولا حاجه ناكل وجو مون فو معناها جي با لو بوفوار دو ساسيتي انه ناقف على الماكله حتى كان انا شبعت وكل يا ابري ميم با اون ديمي اور وكل نعاود نرجع جعت نحب ناكل يا افيك لو بوسون اللي فوق الطاوله يعني ناخذ ماء ناخذ غازوز نشرب معناها في وسط الماكله اللي هو حاجه خايبه على الاخر فهمت دونك جي سي دونلوفي توت لي كوتوم اللي في حياتي كانوا قبل وبديت بشوي بشوي لين وصلت 65 توا بور لو مومون كنت وصلت ل 59 و500 مي رجعت باسكو سي ان بو difficile plutôt c'est très difficile de rester dans un poids معناها avec le stress وكل شيء je suis en terminale cette année donc c'est beaucoup de stress وكل donc يا في تونس يا تقرا يا تعمل سبور ريجيم زوز من بعض باش تعملها سي تو دونك توا الحمد لله يا ربي سكر ما عادش ما عنديش معناها دونك سافا معناها j'avais aucun problème côté بدن معناها j'avais aucune complication كنت نلبس j'étais en mode معناها je fais du modélisme rond j'ai fait des shootings وانا rond j'avais mon style j'avais aucun problème وحتى كي عبد يقول لي سمينه نقول له ميرسي عايشك نعرف روحي سمينه جو ماكسبت دونك j'avais aucun problème même la famille معناها ديما يقولوا لي لازمك تضعف ولازم ما نحبش تو انا كي يظهر لي انا نحط في مخي نضعف تنضعف دونك كي انا شفت ما لقيت روحي اللي انا جو سي en prédiabétique donc قلت parce que mes antécédents familiaux côté maternel الكلهم presque la majorité ماتوا بحكايه السكر يعني ce qui a engendré هو tout ce qui est les gangrènes sanguines les gangrènes cutanées etc وكلهم ماتوا à cause de ça donc انا خفت وما حبيتش معناها يصير لي كيما صاروا الاقاربي وكل donc j'ai décidé avec ma volonté à moi de commencer un régime alimentaire et un healthy lifestyle c'est tout que je garde la ligne et c'est pas facile parce que avec nos jours توا معناها dans nos jours وكل on a beaucoup de stress et نعرفوا le stress يعمل accumulation معناها يخلي le système adipeux plutôt tissu adipeux y accumule de plus en plus il y en a des hormones qui réagissent sur ça donc avec le stress qu'on a donc كيما تعرف عبد terminal PFE كل شيء donc برشا ستريس وما نجمش نترينا كل يوم donc j'essaye le maximum de faire tout mon possible الحاجه اللي خلتني je garde la ligne disant de ne pas reprendre beaucoup de kilos هو le sport خاطر حتى كان انت تاكل وتحاول تاكل بيان سور قبل ما تمشي تترينا خاطر بعد ما تمشي تترينا كانك عملت حاجه عجيبه كبيره خاطر البدن يولي il absorbe tous les aliments كيبدا البدن كيما نقولوا حاجه سخونه وانت حطيت فيها حاجه دونك باش تجبدها الكل سي اكزاكتومون سا دونك تاكل قبل لونطرينمون باش من بعد كيما نقولوا تحرق الماكله مي مش الكل مي تحاول تحرق لو ماكسيموم فهمت سي تو دونك الحاجه اللي خلتني جو غارد لا ليني اني زاده معناها جو بروبوز كو لي سالاد يبداو موجودين في لي روبا نتاعي يعني لي دو روبا ولا حتى او مومون دو غرينيوتاج في عود ناخذ انا كيك ولا ناخذ كريب بون هو حاجه صعيبه على الاخر تاخذ كاروت تاخذ كونكومبر هي حاجه تشبع بس هكاكا فهمت هي حاجه تشبع كي تاكلها وكل مي استيتيكمون كي راها العبد يقولك شنو ناكل كعبه سفناريه بربي برسم بجدك اي تاكل كعبه سفناريه اصلا تشبع وبنينه وحلوه بسبيس بنين معناها الكونكومبر بنين بون مش بنين كيما البسبيس وكل مي بنين تو شوازي فهمت سي تو
Donc je suis une personne très têtue et surtout au niveau alimentation. كي تقولي ما تاكلش نمشي من بعد في الليل نمشي ناكلها ما تقوليش ما تاكلش تقولي ما تاكلش نولي ناكل. Du coup انا فهمت لي انا j'ai pu réussir avec ce genre de caractère. Donc avec d'autres caractères et avec العباد معناها كي راهو انه النيوتريسيونيست نتاعهم عامله évolution telle évolution de perdre 40 kilos au niveau de 2 ans naturellement et بصفه معناها طبيعيه وما زادتش رجعتش في البوا معناها خاطر رجعت ناكل راني وكل ما ماكسيموم يزيد 5 كيلو يعني في 3 شهور في 4 شهور سي نورمال على الاخر فهمت. Donc normalement la confiance va être liée entre le patient ou la patiente et la nutritionniste. دونك هذا اللي خلاني اللي انا نحب نعاون العباد باش يوصلوا للبيت نتاعهم طونك راهو النيوتريسيون نتاعنا ماهيش ليي بالضعف ولا ليي بالسمن سي با سا اون نا با كو سا اون بو معناها être معناها on peut prendre en charge les cancéreux on peut prendre en charge les insuffisants et qui ont des insuffisances rénaux donc on peut tout prendre en charge parce que معناها كيفاش نقولها العيشه اول حاجه تبدا بها الحياه هي الماكله هي الاليمونطاسيون ماكله جور مش معناها تاكل الاليمونطاسيون جينيرال. دونك اول حاجه الديبي نتاعنا نبداو بها اي مرضى سا انجوندر انك كي ترجع التالي طاقه اللي هي الاليمونطاسيون هي اللي بدات معناها الاليمونطاسيون نتاعنا ربي كي خلق الماكله خلقها حاجه صحيه وحاجه باهيه مي الفرق ما بين الصحيه والمش صحيه هي طريقه استعمالها وطريقه تطيبها. دونك مش كيما حاجه مقليه كيما حاجه مشويه المقليه تاثر بحاجه خايبه سي سا هو ربي كي عطانا حاجات هيلثي وعطانا حاجات بنين وباهيين وصحيين باش ما يخلونيش نوصلوا للايتاب نتاع اوبيزيتي اكسيتيرا. دونك نحنا سي نو لي زومان اللي خلقوا حاجات ينجموا يخليونا معناها كي انجوندر لي مالادي معناها العباد اون جينيرال كي زون ان بروبليم مش معناها خاطر سي فري كو نحنا لي نوتريسيونيست معروفين حتى عند الطب اللي نحنا نضعفوا الا نسمنوا ولا نرغول لا غليسيمي اور كو سي با سا on a beaucoup de choses qu'on peut le faire معناها في حياتنا هذه نجموا نعملوا برشا حاجات ونقراو برشا حاجات. دونك البروغرام تاعنا ماهوش لي بالضعف والسمن وريقلوا السكر في البدن لي برشا حاجات اخرين اللي هم منهم لي كونسيرو اللي توا ولاو ما شاء الله معناها في تونس وان شاء الله ربي يشفيهم الكل معناها وليت بصفه كبيره معناها. Le meetup اللي عملته j'ai fêté les 100 000 abonnés في انستغرام دونك قلت خلينا نعمل ميتاب العباد نحكيو شويه وكل دونك جاو تقريبا 80 عبد انا جيتي ايمو شكون معناها فرحت وجيتي ايمو خاطر خفت قلت كيفاش نوصل لافورماسيون اوكي كنت في ستوري نجم نحكي سناب شات نجم نحكي لايف نجم نحكي مي سون دي ميساج سي با كوم لو لايف tu es face to face انت والعباد اللي يحبوك واللي يتبعوا فيك etc. donc les informations vont être un peu différentes mais تعدى un événement parfait معناها حتى il y avait un restaurant rodéo Manal جابونا des pizzas à la farine complète qui étaient ياسر بني محلاهم على الاخر الاولاد حتى اللي جابوا كل هكا عرفتك اللي وقسمنا مع بعضنا سيتي ان تشير معنا الكل مع بعضنا معناها اون ايتي كوم اون بيتيت فامي هكا اون غروند فامي بلوتو خاطر اون ايتي بريسك 100 بيرسون دونك هكا محلينا جينا هكا قعدنا نضحكوا نفدلك وتصورنا قعدنا سيتي بارفي. انا باش نعاود اما قاعده نشوف الوقت معناها اللي يصلح باش يبدا الطقس محليه وكل دونك باش نعمل ميتاب اخر وخير وبيان اورغانيزي وكل شيء معناها باللي باج وكل شيء معناها سا فا ايتر كوم سا. باهي وين باش نجريو فما الباركور نتاع المزرعه اللي هو انظف واحد انا معناها في سنتر فيل كوا انظف واحد باهي ومغطي كوا حتى فما القبه من الفوق نجم تجري ومغطي. انا كي نبدا مانيش في سال دو سبور انا ساعه نبدل من سال دو سبور انا كل مره في بلاصه ما نقعدش ما نحبش نقعد فرد بلاصه ما ديما لازمني نحب نبدل كوا دونك في لي سال دو سبور واللي ما نجمش يمشي سال دو سبور ينجم حتى في الدار ما يقلقش معناها يونا دو تات ديكزارسيس اي دو تات دو فورماسيون معناها في حكايه السبور هذا الكل يخليوك تنجم ترينا في الدار كيما تنجم ترينا برا يعني ماهيش مشكله فهمت. دونك فما لما دونك هذه انا pour un programme معناها de sport fait maison هذه انا je suis en train de regrouper toutes mes idées et toutes mes informations اللي في مخي باش نعمل un bon plan et une vidéo YouTube اللي باش نحكي فيها على des exercices
اللي هو يسمى لو هاي انتنسيتي انترفال تريننج. هما هذه سي واحد سي ان كور كيما نقولوا يضاعف من البدن خاطر يليسي دو كومبوستي لو ماكسيموم دو تيسيو اديبو، معناها لو ماكسيموم يخلي الشحم يحرق، فهمت؟ دونك يحرق السكر ويوصل للشحم في بيريود قصيره. هذه باش نعطي اكزامبل اللي انا مساسه ديما نخدمه واللي هو اللي تري ريوسي. مثلا 10 مينوت تقسمها المينوت تقسمها انتر 40 و 20 سكوند. 40 سكوند طلع البونت في الحالتين، يعني طلع البونت ماكسيموم. مثلا انت الفيتيس ماكسيمال نتاعك في التابي هو 10، النص نتاعو 5، دونك تحط الفيتيس 5 تخدم بيه 40 سكوند، و 20 سكوند تخدم بها فيتيس 10. كي ترجع دقيقه للزيرو زيرو ترجعها لل5 10 5 10. القلب يضخ الدم بصفه معناها متسارعه اكثر شويه، دونك السكر باش يتحرق في ساعه دونك باش يدخل الانتقال الى مرحله معناها حرقان الجريس شحم كا. دونك سي سا باهي. دونك جوست حبيت نزيد نقول حاجه اللي انا توا بور لو مومون جو سوي سبونسوريزي بار توني برو، معناها سي معناها تيم جديده تعاملت في تونس، دي جون كومبيتون سبورتيف اكسيتيرا. ils essaient le maximum معناها باش يعاونوني. ديجا في حكايه ليفينمون اللي باش نعملها ils vont être eux les sponsors officiels نتاع ليفينمون اللي باش نعملها prochainement. Donc ça va être un événement très très organisé كيما قلت ديجا، و c'est eux qui vont être معناها les sponsors officiels نتاع ليفينمون هذا. في الوقت هذا تلقى العباد يسمنوا اكثر ويزيدوا في البوا اكثر وكل، حتى كان في الصيف يزيدوا، اما فما حرقانه خاطر فما عرق فما شمس فما كل شيء فما ماشي فما كل. دونك في الطقس كيما كان يقول لك نبخل باش نترينا نبخل، ما تبخلش. حتى في الدار تنجم تاخذ حتى بيسيكليت ولا كان عندك بيبي تجري وراه، ولا مثلا هو تخليه يمشي وانت تجري وراه، تخليه هو يجري وراك. Tu sais, il y en a de tas et des milliers et des millions de معناها d'astuces تنجم يخليك انت تضعف وكل et tu gardes la ligne. Et surtout le régime alimentaire. توا في وقتنا الجيري، فوت انت تعمل الجيري وتاكل معاه الخبز، تاكل صحفه الجيري نتاعك وفقط، خاطر انت حطيت فيه فيكولون، حطيت فيه سيريال بلوتو، حطيت فيه شعير وحطيت فيه مثلا شربة شعير، حطيت فيه سن عصفور. هذاك راهو كان كليت خبز يعني كيف وحده عجين يعني كيف يعني. دوك سي لا ميم شو. وبالنسبه ذي حاجه اللي ما يعرفوش اللي هي معلومه، راهي البطاطا ماهيش خضره، بطاطا فيكولون كيف الخبز، كيف الواحد كيف راه فيها اميدون يعني كيفها هي بيدها. دوك مش تعملي مرقه بطاطا تاكلها بالخبز. هذه مشكلة التوانسة. مشكلة التوانسة ده حاجة أخرى اللي هي انفورماسيون لازمها توصل. الملح أكثر مشاكل التوانسة عندهم ريتونسيون دو، ما تكثرش من الملح في الماكلة. شنو تحط في الصوص وتحط في المقرونة كي تبدا تطيب فيها، وتحط في بعد كي تبدا تخلطها. هي الكونتيتي للعبد مغرفة متاع قهوة صغيرة في النهار، نحنا نوصلوا ناكلوا في 4 و5 و6 مغارف في النهار من غير ما تحسبها، سي انكونسيامون. تقول لك نحط للعائله الملح باغ اكزومبل والفاح وكل في المود كولينير والزيت اللي هي حاجه خايبه على الاخر. هما اي ماكله ولا اي صوص ولا اي حاجه ما يقليوا يحطوا زيت يتقلى. طيب كل شيء في الماء، كل شيء في الماء وراهي تجي بنينه. كان في مخهم هما كي يطيبوا الماء وماكله خايبه بالماء ودرش لا طيب الصوص نتاع المقرونه مثلا طيبها كل في الماء، لو فيح ما تحطوش، الثوم ما تحطوش، الرند ما تحطوش. كي تجي انت باش تسكر في 5 مينوت الاخرانيين تحط الملح والفلفل الكحل والتابل والكرويه والدنيا كل تحطهم في الاخر، وتحط الثوم ريت وقتها والرند ريت الماكله باش تجيك مطعمه وابن وخير وهيلثي وايبو كالوريك، ماهيش ايبر كالوريك كيما نحنا نعملوا فيها. في بالهم هما كي يطيبوا مقرونه ويقليوا الزيت ماهوش ياكلوا في المقلي، اكزاكتومون كان ياكل صحن كفتاجي بالضبط. البدن ما عندوش في مخه تابلو هذه مقرونه، هذه حاجه مقليه من الاول، دونك هذيك مقلي يهزها في جهه المقلي، ما عندوش حتى علاقه راهي راهو معناها خاطر كلي مقرونه ولا ليه هاني كليت مقرونه ما كليتش كفتاجي. ايه الصوص كيفاش طيبت، الفاسون اللي تاكل بها كيفاش، عباد يقعدوا راه ميم با 2 مينوت فوق الطاوله ياكل الدنيا كله ويتعدى، ما ريت ما يغضش
ما يمغضش. وانا كنت عندي المشكله هذيا راه، حتى انا كنت عندي المشكله هذي، وليت تو نسرح روحي معناها نسرح كومبليتمون باش نجم ناكل بشوي بشوي. باسكو العباد عملوا ستاتيستيك في رمضان 6 مينوت كل شيء يتعمل، ياكل ويشرب ويغسل معون ويعملهم كل في 7 دقائق. اش تعمل؟ حط روحك، ركز، كول، بننها الماكله. شد بربي شكليت منها انت الماكله كليتها في 2 مينوت. شنو كليت؟ شبعت بعد نص ساعه اخر باش تجو. سي اكزاكتومون معناها. دونك انا الحاجه اللي ننصح بها اون بون ماستيكاسيون، ما تاخذ وقتك في الماكله الكل. ما تشربش الماء وقت اللي تاكل، ما تشرب الماء قبل بنص ساعه ولا ساعه غير ربع، ومن بعد بنص ساعه ساعه غير ربع ملي تكمل تاكل. والماء تشربه على اوقات، معناها ما تشربش ايترا كامله وتقعد، لا تشربه على كيسان وتشربه. تاخذ مثلا دبوس الماء صغيره، كل ما تفرغ تعبيه، هكاك ما يظهرلكش انت شربت برشا ماء، مي ان كونتر بارتي تشرب برشا ماء، وهذيك راهي حاجه باهيه. نقصوا من الملح، نقصوا من تقليه الزيت في الماء، معناها توسكي مأكولات نتاعنا نتاع كل يوم. كي تحب طيب كفتيجي تنجم طيبه في الفور، ما مش مشكله، معناها يجيك ابن وخير يعني، مش مشكله. المشكله في تونس انه كل شيء يحبوه مقلي، ولا معناها راهو كيما طقس كيما هذايا تنجم مثلا صحفه البليبي تقسموها على زوز، ماكله مكمله كامله فيها كل شيء، الدنيا كل فيها، وماهيش خايبه يعني. مش داك وحدك الكل زايده. راهي لا كونتيتي العين، نحنا ناكلوا بعينينا، التوانسه اون جينيرال ناكلوا بعينينا. دونك انت في عوض طيب حاجه ماهيش هيلثي، طيبه هيلثي اما مزيانه تزينها في الصحن. انت الصغير كي تمدلو كاروت كامله بشكلها لك، بورتون كي انت تعمل له صحن مزين فيه هكا وجه نتاع فيه بسباس وكاروت وكونكومبر ودرش باش ياكلوا ولا لا؟ يحب يقولك شنو هي ذاك. وصارت معايا راه انا ما جاي كوزين صغيرونه عطيتها كاروت نجرب انا ديما كيك، نو قالت ما نحبش. حطيت لها صحن فيه دي فاريتي طوماط ودرش، عملت لها ان بوتي ديسان هكا نتاع وجه هكا كوميك شوي، اي با elle a mangé tout le plat. C'est ça là. On joue sur la psychologie. Donc هذوما les informations et surtout le sport. معناها la liaison entre le régime le sport راهي حاجه معناها c'est une nécessité. مش نعمل ريجيم اكاو خاطر بدني يتشلفط ويفرغ من الكريس ويقعد الجلده، خاطر الجلده ماهيش باش تشد يعني بفاسون وحد هكاك معناها سورتو النساء وكل اللي بعد ما ولدوا اكسيتيرا. دونك تعرف اللي جلده تتحل وكل. دونك مع سبور راهي جلده باش تتشحط وبدنك يولي لاباس عليه. وكيما انا مثلا ما يقول لي يا اخي كيفاش انت كنت سمينه، خاطر انا ما عنديش شلافت وكل، معناها بدني مكبوس. سي غراس ا كوا؟ سي غراس او سبور، سي تو. دونك لازم لا ليزون انتر لي دو، سي تو.